Alors d'abord نمشيو la deuxième fonction اللي هي عندنا fx égale 3x moins 1 tout à la puissance 4. Alors la dérivée ديال la fonction. Donc la dérivée ديال la fonction donc كتلاحظوا هنايا هاد la fonction هي من داك لو تيب ديال لي فونكسيون اللي عندنا f à la puissance n. Alors la dérivée ديال هاد النوع ديال لي فونكسيون كنعملو n fois f prime fois f à la puissance n moins 1. Alors شكون هي n هنايا هي 4. alors ها هي donc شوفوا مزيان عندنا 4 fois la dérivée ديال la fonction fois la fonction à la puissance n moins 1. n قلنا هو 4 alors 4 moins 1 كترجع à la puissance 3. donc عندنا 4 fois dérivée ديال 3x moins 1 هي la dérivée ديال 3x moins la dérivée ديال 1. la dérivée ديال 3x هي 3 هي ولا ديريفي ديال 1 هي 0. دونك يبقى لنا هاد الديريفي ديال هادي كامله 3x moins 1 هي 3. الوغ عندنا كتبقى لنا هنايا 3x moins 1 tout à la puissance 3. دونك هادي ما كنعملو لا شي ديريفي. الوغ 4 fois 3 هي 12 fois 3x moins 1 à la puissance 3. دونك هذه هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون. لاحظوا مزيان هاد لا فونكسيون ما نقدروش نحدوا لو سيني ديالها عكس ديك لا فونكسيون الاولى. هذه كانت باينه انها ديك لا ديريفي انها نيجاتيف. علاش؟ حيت عندنا في البسط عندنا لو نومبر اي نيجاتيف وفي المقام عندنا لو نومبر بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ حيت عندنا او كاري. بالحق هنايا ما نقدروش نحدوا لو سيني. علاش؟ حيت عندنا شو لا بويسونس هنايا هاد لا بويسونس اي امبير سي ان نومبر امبير ماشي بير. لو كان عندنا هنايا او كاري او لا بويسونس 4 او لا بويسونس 6 ايتترا يعني هاد لا بويسونس هادي اذا كان بير هذا يكون يعني هاد العدد هذا يكون بوزيتيف في ان نومبر بوزيتيف. دونك يبقى لنا هادشي كامل بوزيتيف. بالحق هنايا عندنا لا بويسونس 1 بير 3. الوغ ملي كتكون عندنا لا بويسونس 1 ولا 3 ولا 5 ولا 7 ولا ايتترا دونك لا بويسونس 1 بير ما كنقدروش نحدوا ليه. خاصنا ضروري الطابلو دو فارياسيون. الوغ بالنسبه لهنايا الطابلو دو فارياسيون الوغ عملت اول حاجه بلا ما نعمل لا بويسونس الاول كنحدد لو سين ديال 3x moins 1. الوغ 3x moins 1 دونك فين كتنعدم في 1 sur 3. دونك باش تعرفوا هذا فين كينعدم شنو كتعملوا بحال كتعملوا لا سوليسيون ديال ليكواسيون 3x moins 1 égale à 0. Alors, donc, باش تكون هذه égale à 0 خص يكون x égale 1 sur 3. Alors, il s'annule en 1 sur 3. à droite ديال هاد 0 هذا اللي عندنا هنايا كنعملوا لو سيني اللي كاين مع x يعني لو سين ديال a. يعني كتشوفوا مزيان بانه بوزيتيف. الوغ في هاد لابارتي هذه كنعملوا لوبوزي ديال هاد لو سين دونك غيكون عندنا نيجاتيف. الوغ شوفوا مزيان هنايا عندنا 3x moins 1 à la puissance 3. دونك هذه دونك دابا غنرفعوها à la puissance 3. دونك plus le signe plus à la puissance 3 كيبقى plus moins à la puissance 3 كيبقى moins. علاش؟ حيت بحال عندنا moins في الموان 3 fois. alors moins في الموان كيرجع plus و plus في الموان كيعطينا الموان. دونك عندنا f prime. دابا نحدو لو سين ديال f prime. شنو هي f prime؟ عندنا 12 fois 3x moins 1 à la puissance 3. هادي ديجا درسنا لو سين ديالها في هاد الانترفال وفي لا دوزيام انترفال. دونك اف بريم قلنا عندنا 12 في هادي. الوغ ديجا هاد 3x moins على بويسونس 3 عندنا هنايا اي نيجاتيف. الوغ نيجاتيف في 12 اللي هو ان نومبر بوزيتيف دونك يبقى لنا نيجاتيف. وعندنا في هاد لابارتي هادي عندنا 3x moins على بويسونس 3 اي بوزيتيف. الوغ اذا ضربنا البوزيتيف يعني هذه بوزيتيف هذا الانترفال هذا 1 sur 3 plus l'infini البوزيتيف فوا البوزيتيف دونك يبقى لنا هنايا بوزيتيف. الوغ لا دير دابا نمشيو للفارياسيون ديال لا فونكسيون. دونك هنايا لا ديريفي اي نيجاتيف دونك غتكون لا فونكسيون ديكروسونت. هنايا لا ديريفي اي بوزيتيف دونك لا فونكسيون غتكون كروسونت. الوغ هاد 0 هذا منين جانا؟ حسبناه من ليماج ديال 1 sur 3 par la fonction f. و moins l'infini حسبنا لا ليميت ديال لا فونكسيون في moins l'infini. دونك شوفوا مزيان لا ليميت ديال لا فونكسيون دونك كنعملوها غير هدا بلا ما نكتبوها. لا ليميت ديال 3x moins 1 tout à la puissance 4 في moins l'infini.
دونك غنديو غير هاد لابارتي هادي اللي فيها اكس دائما كنديو لو بلو غران دوغري. الوغ 3 فوا موان لانفيني هي موان لانفيني. الوغ موان لانفيني على بويسونس 4 كترجع بلوس لانفيني. وبالنسبه لبلوس لانفيني ميم شوز 3 فوا بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. الوغ بلوس لانفيني على بويسونس 4 كتبقى بلوس لانفيني. دونك هي بلوس لانفيني هنايا اي بلوس لانفيني هنايا، يعني لا ليميت في موان لانفيني هي بلوس لانفيني. الوغ نمشيو لا فونكسيون سي. الوغ لا فونكسيون سي عندنا 1 sur x plus 1 tout au carré. Alors تقدروا تعتبروها fonction sur une fonction ou là 1 sur une fonction. Donc la même chose les méthodes بجوج بهم راه كتخرج la même dérivée. Alors إذا اعتبرتوها مثلا عندنا 1 sur g. Donc 1 sur g dérivé ديال 1 sur g هو moins g prime sur g au carré. Donc هادشي اللي عملت هنا نشوفو مزيان. Alors moins g هي la fonction g اللي كاينه في المقام هي x plus 1 tout au carré. Alors dérivé ديالها في البسط على g au carré. Alors x plus 1 tout au carré الكاري ديالو هذا كامل دونك يرجع على بويسونس 4. دونك ديريفي ديال هذا البسط هذا. الوغ ديريفي ديال هذا البسط دونك عندنا لا فورم ديال هاد لا فونكسيون اللي عندنا هنا في البسط هي f على بويسونس n. الوغ ديريفي ديال f على بويسونس n هي n فوا دونك n هي 2. دونك شوفوا مزيان ها هي n هي 2. الوغ n مع هاد المول اللي كاين على برا اللي كاين هنا دونك نخليوها كيما هي. الوغ n فوا f بريم فوا f على بويسونس n موان 1. 2 موان 1 كيعطينا كيبقى لنا هنايا 1. الوغ سور x بلس 1 تو على بويسونس 4. الوغ ديريفي ديال x بلس 1 هي 1. الوغ 1 في موان 2 هي موان 2. دونك موان 2 فوا x بلس 1 sur هاد لا فونكسيون هادي اللي عندنا هنا هاد المقام هذا. الوغ عندنا x بلس 1 وعندنا x بلس 1 على بويسونس 4. دونك نقدروا نختزلوا بواحد x بلس 1 دونك كتبقى لنا في البسط موان 2 sur x بلس 1 تو على بويسونس 3 حيت اختزلنا هاد x بلس 1 اللي كاينه في البسط مع واحد x بلس 1 اللي كاينه في المقام. ميم شوز هنايا ما نقدروش نحدوا لو سيني ديال هاد لا ديريفي. علاش؟ حيت عندنا لا بويسونس هنايا في المقام عندنا ان بير. لو كان بير غيكون هاد المقام بوزيتيف ومع هاد الموان يعني عندنا في البسط هنايا ان نومبر نيجاتيف. دونك ان نومبر نيجاتيف على ان نومبر بوزيتيف دونك باين غيكون نيجاتيف. بالحق هنايا عندنا لا بويسونس امبير دونك ما نقدروش نحدوا لو سين. خاصنا ضروري ندرسوا الاشاره في الانترفال حيت شوفوا مزيان فين كتنعاد هاد اكس بلس 1 كتنعاد في موان 1. دونك خاصنا ندرسوا لو سين من موان لانفيني حتى موان 1 ومن موان حتى بلس لانفيني. الوغ هنايا شوفوا x بلس 1 كتنعاد في موان 1 ميم شوز كيما عملنا قبل. دونك كنحلوا ليكواسيون x بلس 1 ايكال 0. الوغ x ايكال ا موان 1 دونك كتنعاد في موان 1. الوغ ا دغوات كنعملوا لو سيني ديال هاد العدد اللي مضروب في x دونك بلس وهنايا كنعملوا لوبوزي ديالو. هنايا في دوزيام ليني دونك هنايا عندنا بلس على بويسونس 3 كيعطينا بلس موان على بويسونس 3 كيبقى لنا موان. دونك عندنا شوفوا عندنا هنايا x بلس 1 هنايا على بويسونس 3 نيجاتيف هنايا بوزيتيف. الوغ ملي اذا قسمنا موان 2 على x بلس 1 على بويسونس 3 الوغ موان 2 نيجاتيف. دونك نيجاتيف على نيجاتيف هنايا دونك يرجع بوزيتيف. وهنايا موان 2 نيجاتيف واذا قسمناه على بلس كيرجع موان. الوغ وهذه شنو هذه هي لا فونكسيون اولا هي لا ديريفي. هذه هي لا ديريفي. دونك تقدروا هذه تكتبوها اف بريم ولا تكتبوها بحال هيدا ماشي مشكل. الوغ هنا لا ديريفي عندنا في هذا الانترفال موان لانفيني حتى موان 1 عندنا بوزيتيف. دونك لا فونكسيون تكون هنايا كرواسونت. وفي هذا الانترفال من موان 1 حتى بلس لانفيني عندنا لا ديريفي هنايا اي نيجاتيف. دونك بيان سور لا فونكسيون هنايا غتكون ديكرواسونت. الوغ بالنسبه لهاد لي بورن هادو اللي كاينين هنايا 0 بلس لانفيني دونك شنو عملنا هنايا في موان لانفيني حسبنا لا ليميت ديال لا فونكسيون اف موان لانفيني. الوغ شوفوا هنايا لا فونكسيون ها هي. الوغ في موان لانفيني 1 سور هنايا موان لانفيني او كاري كترجع بلس لانفيني 1 سور بلس لانفيني كتعطينا 0.
وميم شوز في لا ليميت في بلس لانفيني غتكون هي 0. علاش؟ حيت تبقى 1 sur بلس لانفيني دونك تعطينا